السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة على كل متابعينا ومشاهدينا واللي لسه هيتابعونا واللي لسه هيشاهدونا. عاملين ايه يا حبايبي؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. قبل ما نخش في موضوع الفيديو زي ما احنا متعودين مع بعض، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بحب اشكر كل اللي بيدعمني باي شكل من الاشكال، سواء بيعمل لي لايك على الفيديو او بتعليق في كلمة طيبة او باشتراكه في القناة، لان كل ده بيساعدني ان انا استمر واقدم محتوى مفيد وعن تجربة بفضل الله. النهاردة هنتكلم في كام نقطة مهمين في الفيديو ده، وكام نقطة دول لمصلحة الغاوي والغية. خلينا متفقين ان الحمامة الجامدة مش سهلة اقتنائها. يعني ايه مش سهل اقتنائها؟ يعني الحمامة الجامدة مش موضوع فلوس وبس، لا. انت النهاردة ممكن تخش بماديات قوية في الغية، بس ما عندكش المعلومة الكاملة او معلومة الكافية ان هي تقدمك. طبعا هتبص هتلاقي في الاول في الاخر ما بتتقدمش، بل بتتراجع، وفي نفس الوقت برضك بتخسر فلوسك. واول حاجة، انت ما تقدمتش في اي حاجة ولا افدت الغية في اي حاجة. يعني انا ممكن ادخل حمامتين بارقام عالية ومعرفش افرخ من وراهم نفس المستوى؟ طبعا، لان انت ما بتبتديهاش تمام من تحت، لازم تبتديها من تحت. عشان انت لما هتبتديها من تحت في حاجات كتير انت هتبقى عندك الملكة فيها. بمعنى النهاردة طبعا بعض الغواة بيتكلموا ان الحمامة الجامدة سعرها عالي. انا مش هقولك الحمامة الجامدة سعرها عالي عشان كلفة ولا عشان ادوية ولا عشان كتر امراض ولا الكلام ده، لا. خلينا نبقى متفقين يا جماعة ونبقى واضحين مع بعض. الحمامة الجامدة مش موجودة بكترة. الحمامة الجامدة مش بتتكرر على طول. الحمامة الجامدة في صعوبة في ان انت اول حاجة في لقوها وفي حتة فرخها. وطبعا انا اتكلمت في كلام كتير وقلت اهم حاجة غاوي فرخ الحمام حاجتين. اول حاجة خدمته للحمامة من تغذية سليمة، وقبل التغذية السليمة تهيئة المكان، وطبعا ان هو يقدر يشخص الامراض ويعالج الامراض، وفي نفس الوقت برضك يبقى عنده مراحل فرخ الحمامة اللي بيربيها. يعني كل حمامية بتختلف عن التانية في فرخها. يعني هنيجي مثال كده، هنتكلم في الحمام الغزار، تمام، مش زي طبعا الحمام المراسلة، مش زي طبعا الحمام الزينة. كل حمامية بتختلف في لقوها. ولقوها ده يا جماعة عشان الناس مش بس تبقى فاهمة كويس، اللقو ده ان انت تبقى عارف ومذاكر كويس المواصفات القياسية للباب او النوع اللي انت هتربيه. بمعنى النهاردة انا عايز اعلى مثلا عايز اعلى بمستوى باب او نوع هربيه. طيب انا مش عارف المواصفات القياسية ومش عارف العيوب الشرعية من العيوب الغير شرعية. ومثال مثلا هخش مثلا في باب القشر بندق. طيب النهاردة انا هخش بباب القشر بندق وعايز اعلى في مستواه. طيب انا النهارده ولا عارف نمره ولا عارف تكوينه ولا عارف مواصفاته القياسيه ولا عارف عيوبه الشرعيه ولا عارف عيوبه الغير شرعيه. طب من هنا كل ده انا مش عارفه في الباب. طب النهارده لما اجي اقتني حمامايه، هل هعرف ان الحمامايه دي مستواها كام درجه؟ هل هعرف رينج سعرها يناسب ولا ما يناسبش؟ يعني تستحق المبلغ ده ولا مبالغ فيها؟ هل هي حماماية هتقدمني في الفرخ ولا مش هتقدمني؟ هل هي حماماية فيها عيوب شرعية ولا عيوب شرعية؟ وانا قلت في فيديو من فيديوهاتي وبفضل الله انا شغال على كام باب، قلت لكم يا جماعة العيوب الشرعية بتتورث من جيل لجيل. يعني صعب الطلوع منها وصعب ان انت تمحيها خالص، تفضل تتورث، تمام، تفضل تبصم في فرخك. طيب اما العيوب الغير شرعيه فمن السهل ان انت تطلع منها. من السهل ان انت تطلع منها ازاي؟ ان انت طبعا بتبدا تستعين بحمام خالي من العيوب الغير شرعيه دي، وتبدا تلاقيه الحمام. وبفضل الله مع الوقت طبعا وركوب، يعتبر دمج وركوب
والدم على بعضه، تمام، بتبص تلاقي العيوب الغير شرعية دي اللي كانت في الحمامة ما ظهرتش. وطبعا ده بيدل برضك على فراستك في حتة اللقو. واللقو مش موهبة يا جماعة، عشان الناس بس اللي بتبالغ في حتة اللقو والكلام ده. اللقو مش موهبة. اللقو أول حاجة في الأول وفي الآخر هو رزق من عند ربنا. بس لقوك برضك يا جماعة بيجي في كذا نقطة، وكذا نقطة مرتبطين ببعض. بمعنى النهاردة انت ربنا من عليك وقدرت تعرف المواصفات القياسية والمواصفات، تمام، اللي هي مش قياسية، وخلاص بتبدأ تنتخب حمام وبتبدأ تلاقي الحمام. طيب هنا بقى معرفتك طبعا للمواصفات القياسية بيريحك كتير يا جماعة. وهفضل اقولها لك، فرجتك على الحمامة ومسكك الحمام كتير، وان انت تطبق المعلومة اللي من مصدر موثوق بيه ويعتبر معلومة كويسة هيفيدك كتير. زائد برضك حبك لمعرفة المعلومة وجريك ورا المعلومة وتطبيقها وتنفيذها جوه سلكتك هيفرق معاك كتير. يعني الناس اللي بتتكلم في حتة ان فلان عنده اجمد حمام، فلان ما شفتش مستوى عند حد زي اللي عنده، فلان اتفصل له ذكر ب10,000، فلان اتفصل له انتاية ب15,000، فلان باع زغلولين ب2000. طب فين انت بقى دورك؟ فين انت دورك ان انت تتابع اخبار الناس، تتابع حياة الناس، خطوات الناس؟ لا، سلكتك صدقني سلكتك هي الفيصل الوحيد، واللي هي الوحيدة اللي هتخليك تبقى للأحسن 360 درجة مع تنفيذك للمعلومة اللي من مصدر موثوق فيه. بمعنى النهاردة طبعا في كلام كتير بيتقال، كلام فيه منه صح وفيه كلام منه غلط، وانا لا اهاجم حد، انا اقل الناس، ولحد دلوقتي لسه بتعلم حمام، وما زلت لحد ما اموت هتعلم حمام. لان الحمام من وجهة نظري بحر واسع، بحر عميق ملوش اخر، كل يوم عن يوم في جديد. طيب يا جماعة صدقوني مش كل اللي معاه ماديات نجح. في ناس كتير دخلت بمادياتها وخسرت كتير. الماديات مطلوبة بس تخيل كده، معاك ماديات بدون معرفة، معاك ماديات بدون عقلية ناضجة، معاك ماديات بدون حسن التصرف، ملهاش اي لازمة. زيها زي يعتبر 1000، يعني لو معاك 100,000 جنيه زيهم زي 1000 جنيه. لكن انت دلوقتي عندك معلومة كويسة، عندك حتة اجتهاد وصبر، عندك حتة ان انت بتسعى ان انت تكون للأحسن، كل مدى عن مدى ربنا بيمن عليك وبتعلى من مستوى الباب او النوع اللي انت بتربيه. انت كده اول حاجة ثبت لنفسك وثبت للغواة ان انت غاوي زي ما بقولوا كده تقيل، وفي نفس الوقت برضك اسمك بيسمع بين الغواة وبتعمل بصمة في الباب او النوع اللي انت بتربيه. في كلام كتير برضك بيتقال يا جماعة، الجامد طول عمره بيجيب جامد. بص يا جماعة، عشان بس الناس تبقى فاهمة الكلام ده، انا فرخت الحمد لله، مسكت باب او 2 أو 3 الحمد لله، على قد ما بقدر بحاول ان ربنا يمن عليا ان امسك مستوى كويس واعلى بالمستوى اللي انا بربيه. وفي الاول وفي الاخر قلت لك هو كله رزق من عند ربنا، بس ربنا بيبص لك ان انت مجتهد وان انت بتسعى، ربنا بيكرمك وبيضاعف لك مجهودك ده كله، تمام، بالنجاح. بص يا شباب، عشان الناس اللي بتتكلم الجامد بيجيب جامد، بس مش كل الجامد بيجيب جامد. ده بيرجع بقى لايه؟ ده بيرجع غاوي عن غاوي. يعني هنفترض مثلا انا مسك باب مثلا قشر بندق، جيت فرخت الحمام وجبت مثلا حمام مثلا نسب فلان وعلان ودبل غاوي فلان وعلان، وبدأت الحمام كويس وفرخ كويس كده، برضك انا نجحت. ليه انا نجحت؟
لان برضك انا عرفت اقتني الحمامه كويسه. طب في غيري بيجيب حمام نسب، تمام، وكل حاجه، بس ما بيقدرش يعلى بالمستوى الحمام اللي هو دخله جوه السلكه بتاعته، بالعكس ده بيتراجع بمستواه. ده هنا طبعا يبقى ما عندوش حاسه اللقو. وانا قلتها لك لو ابتديتها من تحت خالص من الصفر، واحده واحده، هتبص هتلاقي بتكتسب كل مدى عن مدى خبره، وفي كل مدى عن مدى هتلاقي ربنا بيراضيك. وفي الاول وفي الاخر هقولها لك، الفرخ رزق من عند الله، مش شطاره، بس ربنا بيبص لك بصة ان انت راجل بتسعى وبتجتهد وصبور، فربنا بيقدر لك تعبك ده وبيراضيك من وسع. بص يا جماعه، الجامد بيفرغ جامد، والجامد مش بيجيب على طول جامد، والجامد اوقات بيجيب اقل بكتير من الجامد، يعني بيجيب سردة. طيب بس السردة دي يا جماعة برضك ممكن مع دخول حمام تاني من عند غاوي تاني ماسك الدم او ماسك باب كويس وشغال عليه، بص تلاقي السردة دي بتفرخ حمام زي الجامد، لان هي وراها ايه؟ وراها نسب، وجايه من ورا ايه؟ جايه من ورا حمام جامد. غير لما يكون عندك مثلا بتربي باب او بابين، وتبص تلاقي عندك مثلا طلع عندك فلتة مثلا، حتة فلتة كل فين وفين بيطلع لك حتة فلتة. وعشان برضك الناس تبقى عارفة، في لقوك وفي فرخك للحمام هتعرف اللي انا بقوله. فرخك للباب او النوع اللي انت هتربيه، وعشان تعلم مستوياته القياسية، مستوياته تمام الاحسن، وتثبت حمامية بيور عندك، ويظهر عندك طفرات بشكل متكرر برضك في وقت قريب، برضك دون مش عند كل الغواة. يعني هتبص هتلاقي مثلا نسبة مثلا 100 غاوي مسك باب القشر بندق، هتلاقي 6 أو 7 اللي بيظهر عندهم الطفرات، تمام. وبيقدروا طبعا يحافظوا على الطفرات دي، لأن يا جماعة الحمام الطفرة ده بيبقى حامل تمام مواصفات أعلى من مواصفات الأهالي، أو أعلى من مواصفات الحمام الموجود على الساحة. وهنا بيبدأ الغواة تحافظ عليها. وطبعا الموضوع الطفرة ده بياخد طبعا مجهود جامد، لان الحمامة الطفرة صعبة في فرخها، وصعبة ان انت تعدي بيها، وصعبة في تشبيبها، يعني محتاجة يعتبر كده ايه مجهود ذاتي من الغاوي عشان يحافظ عليها. وبيبدأ طبعا ربنا بيراضيه، بيكشفوا مثلا الطفرة دي بتكشف ذكر او نتاية، بيبدأ يردها على الحمام اللي عنده ويحاول يثبت تمام الطفرة دي اللي هي فيها صفات اعلى من صفات الحمام اللي عنده. ومن هنا بيبدأ واحدة واحدة يحافظ على المستوى ويعلى بيه ويحل منه بالشكل جمالي اكتر، وفي نفس الوقت بيحافظ على الدم، ويبقى عنده حمام عنده تمام ليه يعتبر نسب. فمن هنا وبيعرف امتى يدخل دم وامتى يعني يغير دم، فاهمني، وامتى يجرد الحمامة اللي هو مش محتاجها، وامتى يسيب الحمامة اللي هو محتاجها. كل ده طبعا للغاوي. طيب انت النهارده خلاص انا اخد منك كلامك ثقة ان الحمام ما بيطبعش على طول جامد. الحمام الجامد ما بيطبعش على طول جامد. الحمام الجامد يا جماعة تمام، وبرضك في لقوك عشان بس تبقى فاهم، في حمام كتير جامد وما بيفرخش جامد. طيب هنا هقول لك برضك حاجة، انت عشان تعلم مستوى الباب برضك عشان تبقى فاهم، انت بتشتغل باللقو التكميلي. واللقو التكميلي ده ليه تمام نقاط متتالية ونقاط مرتبة لازم تشتغل بيها. بمعنى النهاردة اللقو التكميلي ده هنقول خلاص عرفنا مواصفات الباب او النوع اللي احنا بنربيه. بتبدأ النهاردة عشان اشتري حمامية كاملة والكمال لله وحده، او حمامية شاذة، فطبعا هفضل استنى كتير، وبرضك محتاجة ماديات قوية. طب انا ولا ما عنديش الماديات القوية، اعمل ايه؟ اشتغل بالمتاح، بس ابعد عن العيوب عن العيوب الشرعية، وابدا القي الحمام تمام. وابدا ان شاء الله مع الوقت هتبص تلاقي حمام في لقوك، حمام ظهر صفات الاب في انتاجه، وهتلاقي حمام ظهر صفات الام في انتاجها، وهتلاقي صفات ظهرت حملة صفات الاب وصفات الام في انتاجهم، وهتظهر عندك ان شاء الله الطفرة، وتقدر تحافظ عليها تمام، وتكمل بيها وتثبتها على فرخك،
تحاول على قد ما تقدر تعمل بالمستوى. طبعا يا جماعه انا مش عايز اطول عليكم، بس حبيت اتكلم معاكم كلمتين كده، لان شايف كلام كتير في الفتره الاخيره، كلام ملوش اي صحه، وكلام يحبط الغواة، وكلام يأس الغواة. عايزك تبتديها وانت صغير، تمام صح، عشان لما تيجي شعرك يشيب تتعلم اجيال، غير لما يبقى شعرك يشيب بالاونطه او على الفاضي، ويجي شاب 14 15 سنه يعلمك حمام. انتظروني، كل جديد ومفيد للغاوي وللغاية المصرية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.